يسلك؟ قريت واش يسلك؟ شي حاجة الرملة في الجيب، والله العظيم الرملة في الجيب، ما تضربوا بها ولا بها، غير كامون كسامو على تربو. يمكن ما بقاش يجيو كاع، راه فيها الزاج، فيها النووي، فيها الجغلوله، فيها الحجر، فيها ما نعرفوا، فيها الطواعد، فيها كل شيء. وغادي تضربوا بالجداك غادي تمشي بحال هذا وانت غادي حتى تقيسو ويدير هكذا تكسو ما يشوف، ولا ما دارش هكذا عنده شي حاجة في الجيب ما يضرب كيمشي كذا، غادي يدير هكا يقيس روحو ولا ما نعرف. ولا ما قاش روحو غادي نتبت انا ثانية كيفاش، ماشي ملي نتبع ماشي نجيب القلاوي ويجيب معنا. التصوير.